السلام عليكم. غنخدم معكم السيريا الثانيه في تhermodynamique 1. جو بونس السيريا الاولى غيكون كلشي فاهمه. الا ما كانش كلشي خليو لي الكومونتير ديالكم فين عندكم مشكل بالضبط ولا في الشابتر الاولى. انا في لي سيري فما تبان لي شي بارتي كور غندير لها رابيل عاد باش نجاوبوا هاد الشيء. فوالا قالك soit une mole de gaz subissant une compression isotherme réversible de l'état P0 à l'état de P0 T0 donne l'expression du travail reçu par le gaz selon qu'il s'agit d'un gaz parfait ou d'un gaz obéissant à l'équation d'état PV égale à RT facteur A moins A prime P. فوالا اش قال لك غنعرفوا دابا شنو هي هادشي داخل في الرابيل كور كومبريسيون، شنو هي واحد ترانسفورماسيون اكزوتيرم، شنو هي واحد ترانسفورماسيون ريفرسيبل، شنو هي الغولاسيون ديال الطرافاي. ان شاء الله نجاوبوا ابري على ليكزارسيس. فوالا ترانسفورماسيون ايزوتيرم ça veut dire T est constante. صافي هادي هي ترانسفورماسيون ايزوتيرم. شنو هي ريفرسيبل؟ شنو هي ريفرسيبل؟ ريفرسيبل نبداو ايريفرسيبل. شنو هي ايريفرسيبل؟ هي واحد ترانسفورماسيون الا مشينا من واحد ليطا ا ليطا بي كتكون سبونطاني نيشان من ليطا انيسيال ليطا فينال، و لي زيطا انترميديير ما كنكونوش عارفينهم كاع. كون عندنا واحد الدياغرام دو كلابيون بي اون فونكسيون دو في من ا ل بي نيشان. هاد لي زيطا انترميديير ما كنكونوش عارفينهم كاع، ولا مشينا من ا ل بي ما يمكنش لينا نمشيو من بي ل ا. فوالا هادي هي ايريفرسيبل. ريفرسيبل شنو هي؟ هي الا مشينا من واحد ليطا في انيسيال ا ليطا الفينال بي نقدروا نرجعوا من ميم شوما، نقدروا نرجعوا من نفس الطريق اللي مشينا منها. علاش؟ حيت كنكونوا عارفين لي زيطا انترميديير. فوالا الا كان عندنا دياغرام دو كلابيون بي اون فونكسيون في وعندنا ديال ليطا انيسيال ا، كنمشيو كيكونوا معروفين لي زيطا انترميديير وكنمشيو من ا ل بي ومن بي ل ا. هذه هي ترانسفورماسيون ريفرسيبل. فوالا نمشيو دابا للطرافاي. باش نشرحو الطرافاي نديرو واحد ليكزومبل. واحد البيستون كان عندنا في ليطا انيسيال هنا كاين غاز السيستيم ديالنا. فوالا ابليكيو عليه واحد الفورس اكستيريور غيولي هنا ودار لينا واحد ديبلاسمون ديال اكس، وهذا هو لاكس ديال لي اكس. فوالا درنا عليه واحد الكومبريسيون حيت ابليكينا عليه واحد الفورس اكستيريور ودرنا واحد ديبلاسمون. شنو هو الطرافاي؟ بار ديفينيسيون هو الفورس في ديك الديبلاسمون اللي كدير البوين دابليكاسيون ديال ديك الفورس. مي علاش خدمنا بالفالور ابسولي؟ انا خديت السونس ديال الديبلاسمون هو السونس ديال الفورس اكستيريور. يقدر شي واحد غياخد لاكس دي زيكس هو هذا، والبرودوي فيكتوريال غيعطيهم موان، حيت البرودوي فيكتوريال ديال اف فيكتور فوا ديال اكس هو موديل د اف الموديل ديال اكس في كوس ميم سونس زيرو سونس كونترير بي، و كوس بي هو موان زيرو. فوالا كنخدمو بالفالور ابسولي. حنا دابا عندنا اصلا فالور ابسولي نيشان البرودوي السكالير ديالو غيكون هو هذا. غنضرب وغنقسم على اس. اس هي السورفاس ديال البيستون، غتولي عندنا اف اكستيريور سو اس فوا اس ديال اكس الفالور ابسولي ياك. الفورس سور سورفاس هو البريسيون، والبريسيون واحد الكروندور فيزيك سكالير توجور بوزيتيف. فوالا بريسيون هو واحد الكروندور سكالير توجور بوزيتيف. اس ديال اكس هي ديك الديبلاسمون د فوليوم. كان عندنا واحد الفوليوم انيسيال ابليكيو عليه واحد الفورس ايتكومبريما وغيعطينا واحد الفوليوم ديبلاسمون د فوليوم هي دي في الفوليوم شحال ديبلاسا. فوالا هادي ليكسبرسيون ديال دي في. ندوي دابا على واحد الدومو. عندنا واحد السيستيم تو سكي اي حاجه غيستقبلها السيستيم. عندنا واحد السيستيم فوالا عندنا السيستيم tout ce qui est reçoit par le système
كيكون بوزيتيف الى السيستم استقبل لينا ولا خدا من الميليو اكستيريور الترافاي ولا الكونتيتي شالور كيكونوا بوزيتيف سي ولكن تشسكي لو سيستم فورني ولا سي دي غيفقد ولا غيعطي الميليو اكستيريور ترافاي ولا الكونتيتي شالور كيكونوا نيجاتيف. اي حاجه خداها بوزيتيف اي حاجه عطاها نيجاتيف. فوالا هنا غندويو دابا علاش كنزيدو هذيك السين موان فاش في الطرافاي. هذه هي الغولاسيون فينال. علاش هاد السين موان كنزيدوها؟ علاش فاش كيكون عندنا كومبريسيون دي في كومبريسيون اش كتعني كومبريسيون؟ كتعني لنا بلي السيستم كياخذ لينا نشوف واش غوسو ولا سوا فاش كيكون عندنا كومبريسيون ça veut dire اش السيستم reçoit لو travail. عندنا كومبريسيون عندنا السيستم reçoit travail عندنا travail بوزيتيف و دي في نيجاتيف. هذاك الشيء علاش كنزيدو السين مو هنا. عندنا حنا في الكومبريسيون في الكا ديال الكومبريسيون كيكون عندنا travail بوزيتيف ما كيكون عندنا ديبلاسمون دو فوليوم نيجاتيف حيت الفي انيسيال كتكون كبر من في فينال. هذاك الشيء علاش كنزيدو السين مو. فاش كتكون عندنا دي طونج سيستم فورني كيعطي ماشي كياخذ كيعطي الطرافاي كيكون عندنا طرافاي نيجاتيف ولكن ديبلاسمون فوليوم كتكون بوزيتيف. هذاك الشيء عاوتاني علاش با كونفونسيون متفق عليه كتزادت السين موان. وهذه هي الغولاسيون فينال ديال الطرافاي في الكا ديال الكومبريسيون وفي الكا ديال الطونج. فوالا زعما هذه هي الاكسبرسيون فينال ديال الطرافاي بونشوكا. بون جو بونس شرحنا كلشي. دابا غنجاوبو على شنو بقى لينا واحد البروبريتي فاش كنكونوا في ترانسفورماسيون ريفيرسيبل ولا كازي ستاتيك كيكون عندنا بي اكستيريور فوالا بي اكستيريور ايكال بي انتيريور ايكال بي ديال السيستم. فوالا حيت هنايا هو بي انتيريور بي اكستيريور فوالا واللي الفورس ابليكيناها والفورس هي البريسيون فوا السيرفاس. فوالا جو بونس سالينا كاع لي بارتي ديال الكور. هادي اون جينيرال بي اكستيريور كتخالف بي انتيريور مي في ترانسفورماسيون ريفيرسيبل ولا كازي ستاتيك عندنا بي اكستيريور ايكال بي انتيريور. فوالا قال نمشيو للإكزرسيس سوا une mole ça veut dire nombre de moles égale à 1 de gaz suffisant en compression. كتسمع compression كتعرف بلي السيستم reçoit travail كتعرف بلي travail positif compression travail positif صافي. ايزوتيرم تي كونستانت ريفيرسيبل اللي مشينا من ا ل بي نقدر نرجعو من بي ل ا وعندنا بي اكستيريور ايكال بي انتيريور ايكال بي ديال السيستم de l'état P0 T0 à l'état de P0 T0 qui donne l'expression du travail reçu par le gaz selon qu'il s'agit d'un gaz parfait. L'équation d'état d'un gaz parfait P égale à nRT. J'ai un état initial P0 T0 de P0 T0. Voilà. Transformation réversible isotherme. عندنا compression عندنا l'augmentation de la pression. هادشي كامل لوجيك دابا. On a travail égale à 1 moins P extérieur égale à P intérieur égale à P ديال السيستم D de V. حنا في لي دوني عطينا غير لي فالور ديال البريسيون. كانت عندنا بي 0 ولا عندنا دو بي 0 غنخدمو على حساب لي دوني ديال التمرين. فوالا غنجبدو دابا في égale à ان ار تي sur P وغنحسبو الديفيرونسيال ديال في شنو هو غابيل à T constante dp à P constante dt. هذه هي الديفيرونسيال ديال الديريفيت بارسيال ديال الفوليوم بارابور ا بي تمبيراتور كونستانت في دي بي لا ميم شوز. حنايا عندنا واحد ترانسفورماسيون ايزوتيرم دي تي ايكال ا 0 هاد التيرم نول
alors que dv اش كتساوي ان ار تي سون دي كونستانت dérivé par rapport à P ديال 1 sur P température constante. Voilà D de P. Dérivé partiel ديال 1 sur P à moins 1 sur P carré. غتولي عندنا dV هي moins nRT sur P carré dP. On remplace dans la relation de travail. Travail ou moins P, moins P. dV اللي هي moins nRT sur P carré dP. عندنا n égale à 1. علاش قال لك سوا une mole de gaz. فوالا عندنا n égale à 1. هادي راه واحد P تسامبليفا ليا مع P moins غتسامبليفا ليا مع moins غتبقى ليا travail nRT dP sur P. غنضربو دابا نحسبو الانتيغرال تولي هي nRT dP sur P من P0 ل 2P0 فينال nRT غتعطينا هي اش ln ديال 2P0 moins ln P0 اللي هي nRT ln 2P0 sur P0. Fin travail هو nRT n égale à 1 ln 2. هادي هي الترافاي فينال. فوالا وقال لك في الكاسيون الثانيه دان غاز اوبيزون à l'équation d'état وعطيك واحد l'équation PV égale à RT 1 moins A prime B A prime B. فوالا دابا هادي ليكواسيون ديتا اللي عندنا في الحاله الثانيه اللي عطاوها لينا في التمرين. هادي هي الثانيه. عاوتاني عندنا لا ميم شوز عطينا في لي دوني لي فالور ديال البريسيون كان في P0 ولا في 2P0 ترانسفورماسيون راه ايزوتيرم. عندنا عندنا التمبيراتور اي كونستانت غنجبدو في اللي هي RT sur P moins A prime B RT sur P. تسامبليفا مع P غنحسبو الديفيرونسيال ديال الفوليوم. عندنا هاد التيرم ديبون تمبيراتور عندنا التمبيراتور كونستانت بلاتي دافي اش تساوي تي كونستانت تي كونستانت دي بي. فوالا فاش غنرومبلاسيو هنا باش تبان ليكم تعطينا دي في غتعطيني هي الديريفي بارابور بي ديال اش ديال ار تي بي موان ا بريم ار تي دي دو بي. هاد التيرم اصلا نول. عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم دي تي ايكال زيرو. هاد التيرم غنديرو غنشرو عندنا ديريفي بارسيال ديال ا بلس بي راه هي الديريفي بارسيال ديال ا بلس ديريفي بارسيال ديال بي. هنايا ما كيديبون نو ديبون با لا بريسيون الديريفي بارسيال ديالو نول. غتبقى عندنا دي في اش تساوي هي الديريفي بارابور ديال ار تي سور بي دي بي. دي ار تي كونستانت غيخرجو الديريفي بارسيال ديال 1 بارابور بي ديال 1 سور بي هي موان 1 بي موان 1 سور بي كاري دي بي. وهادي هي دي في نرومبلاسيو عاوتاني في الغولاسيون ديال الترافاي اللي هي موان بي دي في اللي هي موان بي فوا موان ار تي سور بي كاري دي بي. نسامبليفيو بي مع بي والموان مع الموان وغتكون عندنا الترافاي هي اش ار تي دي بي سور بي. لا ميم شوز من بي 0 2 بي 0 وغنلقاو ميم ريزولطا اللي هي الترافاي اللي هي ار تي ال ان 2. خليو ليا في لي كومونتير ديالكم على السيريه الاولى واش فاهمين فيها شي حاجه واش الشابيتر الاولى كامله واش فاهمين فيها فين عندكم البروبليم بالضبط و جاوبوني واش زربت واش مزيان واش فهمتوا ولا نزيد نديطايي ولا فحال هكا مزيان. الله يوفق.